عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 762 وندخل فيها في كتاب الحج طبعا عن التحريفات الشيطانية في الحج. وفي تحريفات شيطانية من الممكن أن نعتبرها يسيرة، يعني زي رمي الجمار أو رمي الجمرات. وده طبعا هنتعرض بقى للأصل بتاعه وساف ونائلة والعك اللي عملوه، ولا زال هذا موجودا حتى الآن. ويقول لك إنها كده بنقذف شوشو أو الشيطان بالحجارة. قال يعني الشيطان رجل متجسد أو شيء متجسد ديت من ضمن يعني البدع الشيطانية. طبعا أيضا بدعة أخرى اللي هي حصر الحج في أسبوع واحد فقط اللي هو الموسم الحج، وبعدين بعد كده ما عادش في حج، مع أن الله سبحانه وتعالى قال الحج أشهر معلومات. وقلنا طبعا ونكرر ونؤكد أن الحج جائز من أول ذي الحجة لغاية آخر شهر ربيع الأول، وربنا سبحانه وتعالى يعني أباح يومين قبل بداية الموسم ويومين بعد نهاية الموسم. قلنا هذا ونكرره ونؤكده لأنه طبعا شيء يتم تجاهله. يعني أساس التحريف في مناسك الحج إن قريش واللي موجودين دلوقتي عندهم الإحساس بملكية بيت الله. ده بقى أساس كل الهم كله. يا أخي أنت لك حق أن تمتلك بيتك، تمتلك متجرك، تمتلك مدينة، تمتلك حقلا، تمتلك مصنعا، امتلك زي ما أنت عايز مثلا. لكن بيت الله لا، ده هو بس ده الشيء الوحيد اللي ربنا عامله حرم مكاني، وده بيته. أنت تكون إذا يعني قمت على شؤون الحجيج أو الحجاج أن تكون خادما. طبعا هو لك خادم الحرمين الشريفين ولا خادم الهرمين ولا خادم لكن الفيصل في هذا إيه؟ الفيصل في هذا هو أنك لا تستغل الحج أو يعني قيامك على بيت الحرام أو خدمتك للحجاج في بيت الحرام لا تستخدمها في أغراضك السياسية، بحيث أن أنت تصد عن المسجد الحرام اللي أنت مش عايزه. هذا ما كانت تفعله قريش، وهذا ما يحدث الآن عشان خاطر زعلوا من كذا، زعلوا من قطر، زعلوا من إيران، زعلوا مش عارف إيه، يبقى يحدث منع وصد عن المسجد الحرام. اللي بيعمل كده يبقى هو بيعتبر البيت الحرام ملكية خاصة ورثها عن بابا وماما، وده منتهى الكفر، لأن هنا كده ينازع الله جل وعلا بيته. وخلي بالكم يعني هو الحج أصلا وكل العبادات والبيت الحرام والشهر الحرام دي كلها عبادات ربنا سبحانه وتعالى جعلها اختبارا لنا. يعني ربنا سبحانه وتعالى لو شاء كان هينزل ملائكة ويرغب الناس يعملوا كذا، وينزل ملائكة تمنع أي حد إن هو يعتدي في البيت الحرام، لكن ربنا ترك هذا. ربنا ما قال ومن دخله كان آمنا، يعني يشرع هذا. مش معنى كده ان هو ربنا ضمن ان يكون آمنا، لا، ده انتوا تعملوه. فهو هذا هو الاختبار. فيأتي بعض الناس ويتصرف كأنه مالك للبيت الحرام، يصد الناس عن المجيء للبيت الحرام، يتحكم فيهم، يفرض عليهم رسوما وإتاوات. ده بقى يبقى هو بيتصرف على أساس ان البيت ده بتاعه. استغفر الله العظيم. يعني زي ما يكون واحد لا مؤاخذة، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، لا أقصد هذا، لكن بس مجرد مثال. واحد مثلا فتح سيما والناس تروح ياخد منهم فلوس، استغفر الله العظيم. لا، ده بيت الله الحرام الذي يدخله يكون آمنا ويكون مكرما ولا تؤخذ منه رسوم.
لكن الذي يحدث أن الجماعة اللي هم بتوع نجد اللي هم آل سعود دول اعتاد أسلافهم كما قلنا من قبل الهجوم على قوافل الحج أو أخذ فدية أو أخذ رسوم يعني مقابل حمايتها، لا إما تدفعونا لا إما نغير عليكم. فنفس المنطق لما جم مستولوا على الحجاز ومكة في الدولة السعودية الأولى سنة 1805، برضو قاموا بصد الحجاج من مصر ومن الشام والعراق، والناس اللي بيحجوا التانيين قدموا لهم فلوس. برضو في الدولة السعودية الراهنة الثالثة برضو نفس الحكاية، يأخذون رسوما من الناس مع أنهم ليسوا محتاجين إلى هذا. وإحنا قلنا قبل كده إن من الممكن جدا يعني للهيئة التي تقوم، لو افترضنا في أحلام اليقظة إن في هيئة دولية NGOs يعني هيئة غير حكومية متخصصة بتقوم على أمور الحج من الحراسة ومن التنظيم إلى آخره، هي بتأتيها التبرعات. وهذا ما كان يحدث سابقا، كانت صدقات الحرمين على حسب كلامهم تأتي القوافل تأتي ومعها الصدقات ومعها النقود والأموال لتيسير أمور الحج، ويعطى منها يعني أمير مكة في ذلك الوقت يعني. فالذي يعني جعل حكاية ملكية البيت الحرام دي هو الشيطان. الشيطان بقى شو هو أساس البلاء، هو مصدر، هو سورس اوف ايفل، يعني هو مصدر كل البلاء. الشيطان لما ضحك على آدم قال له يعني انت قاعد في الجنة ومبسوط، لكن لو انت اكلت من الشجرة دي بقى عمرك لا هتموت وهتملك هذا. فوسوس إليه الشيطان قال هل يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فهو حلم الإنسان من أول آدم أنه هو يملك ويظل مالكا دون الموت. لما نزل آدم وحواء وبعدين أولادهم جم بسبب حكاية الملكية والتنازع على خاصة ملكية الأرض، هبطوا إلى الأرض بعضهم لبعض عدو. الحروب والمنازعات تقوم بسبب الملكية، وكل واحد يظن نفسه أنه لن يموت. يوجد مثلا 2 أخوة ورثوا حتة أرض، يتخانقوا مع بعض، ممكن يموتوا بعض ويتحولان إلى تراب في الأرض. بسبب إيه؟ بسبب أنه كل واحد عايز يملكه، كل واحد بينسى أنه سيموت. فنفس الحكاية، يعني إذا كان هذا محرما في ملكية بيتك أو وراثة بيتك أو كذا أو مصنع أو كذا أو كذا، فكيف يكون بالنسبة إلى بيت الله الحرام؟ كيف تزعم لنفسك أن تمتلك بيت الله الحرام؟ وبعدين بعد كده بقى يعني ينسون أنه طالما أنه بيت الله الحرام إذن هو محرم على أي شخص وعلى أي أسرة وعلى أي نظام حكم أن يمتلكه، لأن الذي يملكه هو الله جل وعلا. طبعا كما قلنا بيستخدم بقى الدليل بقى على أنه هو بيملك هذا. ممكن يقول لك لا والله ده خادم الحرمين يا جدع، أقول له لا، ما تفعله يدل على تحكمك في بيت الله. ما هو يعني اللي بيملك بيت بيجعله حرم له. اللي يخش على بيتك انت في اي مكان لازم يخبط ويقول لك يا ساتر ودستور يا اساتنا ولازم ياخد الاذن منك الى اخره، وبعدين ممكن تفرض عليه في كذا الى اخره، تمشي عليه قوانينك الى اخره. ده معنى الملكيه. فالذي يفعل هذا في البيت الحرام إنما يكون شيطانا من شياطين البشر. أهلا وسهلا بكم حبيبي، من منزلكم على القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير، وعليكم السلام.